مشاهدينا الكرام، أهلا بكم. ما زلنا معكم في حكايات من التراث، ونخصص هذه الفقرة هي جزء من سلسلة حوارات بدأناها في حكايات من التراث عن الرقص الشعبي بصحبة ضيفنا الفنان والباحث في التراث الدكتور تامر يحيى، وهو أيضا الحاصل على دكتوراه في علم دراسة الحركة الجسدية من أكاديمية الفنون، وهو محاضر في الرقص الشعبي في عدد من الدول منها الصين وتايوان وهونغ كونغ. أيضا بدأنا معه في قبل عدد من الحلقات سلسلة من الحوارات عن الرقص الشعبي في مناطق مختلفة من مصر. وفي هذه السهرة من حكايات من التراث نتوقف عند الإسكندرية ومرسى مطروح، وربما يتوسع بنا الحوار إلى مدن أخرى ساحلية أو أجواء المدن الساحلية التي تجعلنا نطل إطلالة على الرقص الشعبي بعين متخصصة وبعين مدققة على الإسكندرية ومرسى مطروح على وجه التحديد، ما بين رقصة السكين ورقصة الصيادين والنقرزان، وفي مرسى مطروح الحجالة والصابية، ورقصات أخرى وحركات أخرى تعبر عن ثقافة هذا المجتمع وروحه، وربما تعكس أيضا أجواء من السمات الاجتماعية والجغرافية أيضا والبيئية لهذا المجتمع، هذا الجزء العزيز من مصر. أهلا وسهلا، نرحب بضيفنا الدكتور تامر يحيى. أهلا بحضرتك. اهلا وسهلا يا فندم، اهلا وسهلا بحضرتك وبالساده المشاهدين وبيكم جميعا. وانا شاكر جدا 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 للمقدمه الفوق من رائعه قوي دي على عموم مصر كلها. حضرتك يعني احنا بنحب افدتينا بيها والله. نتوقف مع حضرتك بحكم التخصص النادر، لانه يعني بحكم اهتمام البرنامج بالتراث بنحب نتوقف مع حضرتك عند الرقص الشعبي، لانه هناك القليل من المتخصصين في هذا المجال اللي ممكن يحدثونا عن السمات الخاصة التي تميز كل منطقة من مناطق مصر من حيث ما اتسمت به من حركات شعبية. وعندما أقول حركات شعبية فهي الحركات التلقائية التي تنبع من وجدان المجتمع. خلينا نبدأ دكتور مع حضرتك، بما أنه احنا خصصنا الفقرة دي لإسكندرية ومرسى مطروح، نوسع قليلا دائرة النظر. هل هناك ما يجمع أو ما تتسم به الحركات الشعبية في المناطق الساحلية أو المطلة على البحر بشكل عام؟ طبعا طبعا. هو يعني هي جزئيه صغيره بس عايز اقولها. خلينا بدل ما نقول الحركات الشعبيه هنقول حركات التعبير او التعبير الحركي الشعبي، تعبير حركه. نعم. تعبير بالحركه، لانه الحركه هي بالظبط زي الكلمه، مثل الكلمه. فأنا بعبر بإحساس أو بعبر عن إحساس ومشاعر سواء داخلية أو خارجية بشكل حركة معينة. لو عندما تصل أو يصل المعنى فيما وراء هذه الحركة اللي أنا قدمتها، التعبير اللي أنا قدمته للمشاهد، يبقى أنا كده نجحت، ويبقى أنا كده عملت حركة صحيحة. إذا لم يصل المعنى من الحركة بيبقى حاجة تانية خالص. وهنا يبقى دي تعبير الحركة، التعبير بالحركة. دي أول نقطة. النقطة اللي بعديها متخيلة المناطق حضرتك الساحلية المطلة على البحر. متخيلة حضرتك كام بلد عندنا في مصر بتطل على البحر المتوسط؟ وده شيء جميل جدا وغريب جدا في الجزء اللي هنتكلم فيه دلوقتي. اسكندرية واحدة منهم، مرسى مطروح، مدن القناة، جزء من سيناء، كله على البحر المتوسط. والغريب في الموضوع ان كل منطقة منهم وكل بلد منهم المجتمع اللي عايش في هذه البلد او في هذا المكان بيختلف في شكل ادائه وتعبيره الحركي عن المجتمع الاخر، مع ان السمة الأساسية أكثرهم معظمهم بيتعاملوا بالصيد أو بيتعاملوا بالنزول في البحر، سواء هيتعامل مع المراكب اللي جاية، البواخر اللي معدية، مثال منطقة قناة السويس أو مدن القناة أو الإسكندرية، ولكن في اختلاف في الشكل الحركي. إيه السر بقى يا دكتور؟
ينبع في 4 نقاط أساسيين احنا اتكلمنا عنهم قبل كده، ولكن يهمني أن أنا أذكرهم تاني ونذكرهم مع بعض أو نفتكرهم مع بعض. جغرافية المكان دي أول نقطة، البيئة دي تاني نقطة، العادات والتقاليد والمعتقدات ودي نقطة برضو مهمة جدا، بالإضافة إلى العمل. نوع العمل، نوع العمل السائد في المنطقة في المنطقة بيؤثر. لكن لو اتكلمنا عن نوع العمل فقط يبقى كان لازم كل المدن دي اللي ذكرتها من شوية أو ذكرناها من شوية تبقى كلها تقدم حركة أو تعبيرية بشكل واحد، ولكن بتختلف. يبقى إذن ال3 عناصر اللي أنا ذكرتهم في الأول قبل نوع العمل ليهم تأثير كبير على الحركة. ولذلك هنلاقي إنه أهل مرسى مطروح اشكال التعبير الحركي عندهم بتختلف عن اهل اسكندريه، عن مدن القناه، عن ايضا منطقه شمال سيناء. طب عايزين ندي امثله دكتور، مثلا في اسكندريه ايه اهم الرقصات او المميزه لهذه المدينه؟ يبقى هنقول رقصتين. لو اهم الرقصات المميزه يبقى عندنا رقصتين اساسيتين، رقصه اسكندريه اسكندراني، اللعب والرقص واستخدام المطوه، ورقصة قديمة جدا اختفت نادرة بقى حاليا اسمها رقصة النقرزان. النقرزان أو النقرزان. النقرزان اختفت حاليا، لكن أنا هشرحها كمان شوية. يمكن جزء كبير مننا ما زال يتذكر الاسم ده أو متخيله بشكل معين، لكن أنا هشرحه بالتفصيل دلوقتي أو كمان شوية الشكل ده إيه. فعندنا الرقص الاسكندراني وده مشهورين بيه اهل اسكندريه، اللي هو بيعتمد على المطوه او السكين، بيعتمد فيها على حركات بالايد وحركات بالارجل بالرجلين واللعب بالايد بالمطوه والى اخره. هل بيبقى ليه لبس مميز؟ اللي هو لبس اهل اسكندريه اللي هم بيتعاملوا في الصيد. السروال الواسع في صديري، في تحت الصديري في يا اما تيشيرت يا اما ابيض يا اما قميص ابيض، حاجه زي القميص كده ابيض. اليانكي اللي بيتلبس على الراس، او احيانا الطاقيه المعروفه بتاعه اهل الصيادين في اسكندريه. فده الشكل الاساسي عندهم. السروال موجود برضو على فكره بنفس الشكل، ولكن هيختلف لونه زي بهذا الشكل. على فكرة في هنا جزء جميل جدا أنا تذكرته حاليا. البنت اللي في الصورة مثلا هي ماسكة في إيديها الملاية. بالمناسبة ما فيش رقصة ملاية في اسكندرية. دي بقى حاجة إيه جميلة جدا. رقصة الملاية زي ما بنقولها، الملاية اللف. ما فيش حاجة اسمها رقصة الملاية دي في اسكندرية. رقصة الملاية دي بناها وعملها العظيم محمود رضا لفرقة رضا، ومن جمالها وحلاوتها ومدى فعلا إحساسنا بأنها حقيقة، ناس كتير اعتقدت أنها رقصة اسكندراني، لكن اسكندريه ما فيهاش رقص ملايه. دي محمود رضا هو استاذنا العظيم. هي كمان يعني ممكن نربطها كمان بلوحه بنات بحري للفنان المبدع الكبير محمود سعيد. بنات بحري هي دي الصوره الذهنيه اللي عند الناس، وربما ما نقدرش نعرف مين كان قبل مين، لكن انه اكيد في صورة بنات بحري بهذا الشكل طبيعي صحيح. وإلا ما كانش فنان زي محمود سعيد انعكست في لوحاته، والفنان محمود رضا ايضا انعكست هذه الصورة وهذه الحركة في عمله. صحيح. شكل من اشكال الجمال الحركي عند لما بتمشي البنت الفتاة المدينية وبتمشي على البحر، فربطة او لفة الملاية وماشية بيها يعني بتلهم او بيحصل استلهام طبعا ليها عظيم من الفنانين. فهنا الشكل وهذا الشكل من الاداء الحركي التعبيري الجمالي على مثلا شط اسكندريه على الشاطئ والناس ماشيه على الكورنيش قصدي في داخل البلد. هنا الاستلهام بيحدث. من هنا
ادتنا هذا الجمال وهذا الشكل اللي طلع بيه البينتنج الجميل اللي رسمه الفنان محمود سعيد، او أيوة. الرقصه الجميله اللي عملها الاستاذ محمود رضا. ده حاجه جميله جدا. وربما انتقلت بعد ذلك في لوحات جت في مشاهد في السينما باشكال مختلفه، بالاضافه الى الاورينتاليست كمان، الكثير من المستشرقين كمان رسموا بعضا منهم هذا الشكل. اتكلمنا عن الصيادين، واتكلمنا عن رقصة الملاية اللف أو بنات بحري بقى، إذا يعني جاز التعبير واستعرناه من الفنان محمود سعيد. رقصة النقرزان اللي حضرتك أشرت إليها، يا ريت حضرتك تشرحها لنا، خاصة إنها أصبحت نادرة الوجود زي ما حضرتك بتقول. رقصة النقرزان هي ظهرت، أو يعني نقدر يعني نجيبها من بعض من المراجع. ظهرت في العصر المماليك، بدايتها كانت في عصر المماليك، وكان في بعض من المصريين في ذاك الوقت بيستخدموا العصاية بشكل أو بآخر. العصاية اللي هي العصاية الصعيدي الطويلة، بيستخدموها سواء بيضعها على بقه شفايفه، او على دقنه، او على كتفه، ويبتدي يعمل بيها حركات معينة، اداء شكل حركي معين، بقدر الامكان بيعمل بالانس، توازن، ان العصاية ما تقعش. وكل ما بيقعد فترة طويلة العصاية في مكانها ثابتة ما بتقعش، كل ما بيديله مكانة انه هو عنده فتنس حركي عالي جدا. لو بصينا لهذا الشكل يعني او عملنا له تحليل، ده احنا كده رايحين لحاجه اكروبات. وده بالفعل اللي كان موجود في ذاك الزمان بهذا الشكل. مع الوقت، او خليني اقول كانت بتقدم، عشان برضو نبقى محددين، كانت بتقدم في ذاك الزمان الى ان بدأت تندر، الى ان خلاص اختفت. كانت بتقدم في الافراح الشعبيه او الافراح العامه، الاحتفالات الشعبيه او اللي هي الاحتفالات العامه، وفي الافراح بتقدم، وفي بعض من الاعياد، او في معظم الاعياد كانت بتقدم بهذا الشكل من بعض من الناس. وكان بيطلع اثنين او واحد، اما واحد او اثنين، ويبتدوا يأدوا هذا الاداء بهذا الشكل. مع الوقت، ده اهل اسكندريه بالمناسبه، ودي كانت موجوده في اسكندريه بهذا الشكل. مع الوقت بدأوا يزودوا في صعوبة الحركة وصعوبة الجزء أو الآلة المستخدمة اللي هي العصاية، فعملوا لها جزء من أعلى، نجدوه بتنجيد، اتعملوا تنجيد خاص، وكانوا بيحلوها باجزاء من النحاس، تدي لها طعم وتدي لها شكل، واحيانا تدي لها شخلله او تعمل شخاليل بمعنى اصح، بشكل ايقاع كده. وبرضه بهذا الشكل من الاداء، سواء يمسكها باسنانه او يضعها على شفايفه او على دقنه او حتى على احد الاكتاف، ويتحرك بهذا الشكل. وكانت تقدم برضه وظلت تقدم في الافراح او الاحتفالات العامة أو حتى في الأعياد. ظلت بهذا الشكل حتى أنه الملك فؤاد أعجب بيها جدا بالمناسبة. ده مع الوقت بقى وصلت إلى أن فأعجب بيها الخديوي فؤاد، أفتكر، ولا الملك فؤاد، أنا آسف، أنا غلطت دلوقتي في الجملة في الجزء ده. فؤاد أعجب بيها جدا واستخدمها في بعض من الاحتفالات داخل القصر. فهنا ظهرت في القاهرة وقعدت فترة في القاهرة، ولكن ما قعدتش فترة طويلة لكن هي نقدر نقول انه المهارة والاستعراض الاساسي فيها هو استعراض يخص مهارة التوازن مع هذا النوع من العصي، وتطور مع الوقت بإضافة هذا الجزء اللي بيتقل العصاية وبيديها نوع من الزخرف أو الإيقاع، الأجزاء النحاسية اللي أضيفت ليها. لكن بما ان احنا بنتكلم عن الرقص الشعبي والحركات الشعبية مع حضرتك عن اسكندرية وعن مرسى مطروح، نتوقف مشاهدينا الكرام معاكم ومع هذا المقطع من إحدى الرقصات لفرقة الإسكندرية للفنون الشعبية، ونعود لمواصلة الحوار مع الفنان والباحث في التراث الدكتور تامر يحيى بعد هذا الفاصل. ابقوا معنا.
شايلينكم في عينينا وركبنا البحر وعدينا يا شعب بنحبكم من بحرينا مدين ايدينا باين علينا باين علينا الفرحة اهو هنغني غنوة الإسماعيلية هنغني غنوة الفرحة حلوة كان هذا مقطع من إحدى الرقصات لفرقة الإسكندرية للفنون الشعبية، وكانت هذه إحدى دورات مهرجان الإسماعيلية للفنون الشعبية. عودة مشاهدينا الكرام لمواصلة هذا الحوار عن الرقص الشعبي والحركات الشعبية في الإسكندرية ومرسى مطروح مع ضيفنا الدكتور تامر يحيى الخبير في الرقص الشعبي. حضرتك كنا بنتابع هذا الجزء من مهرجان الإسماعيلية للفنون الشعبية. إلى أي مدى هناك يعني خريطة في مصر لرصد أو لتوثيق الحركات الشعبية والرقص الشعبي في أنحاء مصر المختلفة؟ لأنه مصر غنية. حضرتك قلت إن في عناصر بتخلي الرقص الشعبي مختلف، البيئة والجغرافيا وطبيعة المهنة في كل مكان، وده شيء فيه تنوع كبير جدا على يعني خريطة مصر، لأنها فيها اختلافات وتنوعات كبيرة بتخلي إنه الثقافة والأنواع دي من الفنون غنية جدا ومتنوعة جدا. إلى أي مدى هناك خريطة توثيقية للرقص الشعبي في مصر؟ مش قادر اقولها ازاي، ولكن هو بالفعل هو نظريا بعضا من المتخصصين، دكاترة واصدقاء لي وزمايلي فعلا كتبوها نظريا فقط لا غير. يعني منطقة كذا فيها كذا، منطقة كذا فيها كذا، او بلد كذا فيها كذا، او الرقصة الفلانية مشهورة في المنطقة الفلانية بهذا الشكل. انا بعتبر ده نظري، ولكن على شكل خريطة كاملة توضح لنا الشكل الحركي وكيفية تغيره، سواء لأنه أنا حتى يمكن قبل ما بدأنا نتكلم كنت كلمت حضرتك على الثقافة المستوطنة والثقافة العابرة، وقلت إن الثقافة العابرة بتعدي بلاد. أحيانا الثقافة العابرة بتعدي مدن، بمعنى تبقى في مدينة وتعدي على مدينة عشان توصل لمدينة تانية، فحتى داخل البلد الواحدة بيحدث. وهنا بيحصل تغير في شكل التعبير الحركي من مدينة لأخرى. خريطة بقى عشان نرسم هذا الشكل الأدائي على مستوى جمهورية مصر العربية، للأسف الشديد أنا ما شفتش. هنا النقطة. ولذلك أنا عملت هذه الخريطة فعلا، وبدرسها فعلا بره في كذا مكان في العالم، وفي صدد ان شاء الله في الكتاب هتنزل. انا ليا كتاب ان شاء الله قريب هيكون جاهز، وهتنزل فيها الشكل ده وكيفية التغير الذي حدث في الشكل التعبير الحركي من مدينة إلى أخرى، إذا كان في هذا الشكل موجود في المدينة الثانية اللي بعديها، أو المدينة اللي بعد اللي بعديها كمثال. طيب نعود لموضوعنا الأساسي، وهو الرقص الشعبي في الإسكندرية ومرسى مطروح. يعني إلى أي مدى هناك اختلاف؟ يعني ليه اسكندرية ومرسى مطروح على البحر المتوسط نقدر نقول إن في بيئة جغرافية متشابهة إلى حد ما؟ ايه اللي بيعمل الاختلاف في الروح وبالتالي اللي بينعكس في الحركات والرقص الشعبي في المنطقتين؟ اهل اسكندريه معظمهم من الدلتا ووسط مصر والجنوب، وبالاخص الجنوب اكتر. يعني في عائلات كثير من جنوب مصر ذهبوا واستوطنوا اسكندريه وعاشوا فيها، بالاضافه الى اهل اسكندريه الاساسيين اللي موجودين طبعا. يعني اهل مرسى مطروح معظمهم من البدو واستوطنوا هذا المكان، وجزء كبير جدا منهم جه من الجزيرة العربية، وفي جزء تاني جالنا من مدن أو من بلاد شمال أفريقيا واستوطن هذا المكان. تأثروا
لو جينا نتكلم النهارده البدو في مرسى مطروح تأثروا أو خلينا نقول جايين بثقافتهم، فليهم شكل ثقافي معين ومعنى ثقافي معين حتى في التعبير الحركي الجمالي. بيتأثر بهذه الثقافات. تأثروا بيها تأثير كلي وجزئي، مما أدى في النهاية إلى أن الشكل الحركي عندهم لهم شكل حركي خاص. كمثال بسيط احنا بنتكلم عن رقصة الحجالة ومدى شهرتها وجمالها في منطقة مرسى مطروح. هناك تنوعات كثيرة من رقصة الحجالة. بالمناسبة هي مش رقصة، يعني مش الرقصة الوحيدة الحجالة اللي موجودة في مرسى مطروح، هي دي بقى يعني هو ده الشكل الأساسي فقط، في ولكن تنويعات عليها. في تنويعات في أماكن تانية في مدن تانية حواليها. فرقصة الحجالة مثلا احنا لو بنتخيل ان هذا الشكل من الأداء مثل كثير من الباحثين، انا مستغرب شوية اللي في العالم ربطوها بنوع معين من الطيور البارتريج اللي هي حمامة الحجل او طائر الحجل. ربطوها بطائر الحجل لان اسمه طائر الحجل، فربطوا الحجالة بطائر الحجل لانه بيحجل. هم قالوا كده. لا الحجالة جاية او الاسم الحجالة جاية من الحجل، انسان بيحجل. طب بيحجل يعني ايه؟ بيحجل بينط في نطه في رجل اصغر من رجلي، فانا بنط. البنت وهي صغيره كل ما البنت في البدو تبقى تخينه يعني بتاكل كويس، ده المعنى. وفي نفس الوقت انت جميله، انت حلوه، الحركه اللي بتعمليها ايه الجمال، ايه الحلاوه دي، يا بطه يا حلوه، اثرت فيها في النهايه، خلت ان ده يبقى موجود في ترسب في ذاكرتها. لما بتكبر النهارده بتعمل الشكل ده من الاداء. ده بالاضافه الى اللبس. المنطقه هناك كلها منطقه صحراويه، معظمها منطقه صحراويه. المنطقه الصحراويه دي الاكل فيها قليل شويه، فبيحصل فيها ان الانسان بجسمه بيرفيع. النهارده بيربطوا حوالين وسطهم كذا جزء بيزيد حجم الجسم لإزالة حجم العجز، عشان يثبت للشاهد أو المشاهد اللي قصادها إنها تخينة. ده بيرجعها للماضي تاني، اللي هي لما كانت تخينة، ده معناه إن هي أكلت وقادرة إنها عايشة في الرفاهية. نستأذن حضرتك والسادة المشاهدين نتوقف مع هذا الفاصل مع رقصة الحجالة ونعود لمواصلة الحوار. كان هذا مقطع من فرقة رضا للفنون الشعبية، وكان هذا العرض في مدينة برشلونة في إسبانيا. عودة لمواصلة حوارنا مع الدكتور تامر يحيى الخبير في الرقص الشعبي. دكتور، يعني تعليقك على هذا العرض واللغة أو الأبجدية الحركية وأيضا الملابس اللي بتميز منطقة يعني الصحراء ومرسى مطروح في رقصة الحجالة. بطبيعة الحال أهل مرسى مطروح أهلنا وناسنا وحبايبنا، وليهم برضو فروع وبطون داخلة لحد أو تصل إلى عمق شمال أفريقيا، دول شمال أفريقيا. أقرب دولة لينا ده ليبيا طبعا، جيراننا وجنبنا وحبايبنا وأهلنا برضو يعني. من هنا هنلاقي هذا الشكل من الأداء قريب جدا من شكل الرقصات الشعبية في ليبيا. الرقصة دي مشهورة جدا في ليبيا برضو في هذه المنطقة. أولاد علي، اللبس بهذا الشكل، الزي ده قريب أكتر لأهل ليبيا، وأهل مرسى مطروح بيلبسوه، فده قريب اكثر لاهل ليبيا بهذا الشكل من الملابس. البنت هنا كمثال بسيط هي كانت رفيعه شويه، لانه كانوا بيحاولوا يلاقوا واحده تخينه مثلا، ما تنفعش واحده تخينه ترقص يعني. الطبيعي انها لازم تبقى من تحت العجز، لازم تبقى تخينه، ولكن لان هذا شكل يقدم على المسرح، ولذلك احنا بنمسرح الشكل.
فبحاول بقدر الامكان ان انا اقرب من الشكل الاساسي لللبس او زي البدويه في منطقه مرسى مطروح. الجونيلا بتبقى في حدود 3 أو 4 جونيلات فوق بعضيهم عاملين زي الدرابيهات، من تحتيهم في كذا جزء بيتربط في الجسم عشان اكبر العجز، عشان تبقى تحس انها تخينه من الاسفل وتديني شكل حركي وهي بتتحرك، كما لو كانت في زي حركه هز جامده وهز عاليه. ده في غايه الاهميه، لان الجزء ده كمان في الثقافه، ثقافه اهل او ثقافه البدو هام جدا، بما معناه انها عايشه في رغد ورفاهيه. كمان في يا دكتور لاحظت انه في الدوائر اللي هي بيبقى فيها مجموعات بترقص مع بعض، هل ده ملوش معنى مثلا ليه علاقة بالقبيلة بالحياة هناك بالتركيبة الاجتماعية للمجتمع؟ طيب ده سؤال جميل جدا، وتسمحي لي هشرحه بسرعه. انا اتفضل. شرحته قبل كده مره معاكم، ولكن هشرحه تاني عشان نتذكره سويا، لانه في غايه الاهميه. لما بيكون اهل المكان عايشين في هدوء وبدون نزاعات وحروب، بنبتدي نرقص كلنا في شكل دوائر او على شكل دوائر، لانه انا مش خايف، انا مرتاح، انا مبسوط، انا ما فيش حاجه مخوفاني. لما ابتدي اشتغل او ارقص في شكل خطوط مستقيمه، ده معناه ان انا خايف من شيء ما، فانا عامل حدود، بعمل حد، عايز اعمل حائط صد لحد يخش عليا. ولذلك اهل سينا اكتر رقصاتهم في خطوط. في يعني في صفوف، واقف صف، ده بيقول له انا حائط الصد عشان ما تقدرش تخش البلد. خدتي بالك ازاي؟ هنلاقي بعد كده في اهل مرسى مطروح لا احنا لان احنا اهل ما بيحصلش فيه نزاعات ولا خلافات ولا حروب ما بيننا وما بين ليبيا بالدرجه في عصور كتير، اهل مع بعض. نفس الوضع في منطقه ده الناس صعيد بتعمله مصر. بشكل تلقائي بدون ما تفكر فيه. دي الثقافه الشعبيه، وده الترسبات اللي موجوده جوايا. خدتي بالك ازاي؟ فدي بتطلع بتلقائيه بهذا الشكل. لما بنيجي نعمل تحليل للحركه، من ضمن تحليلات الحركه لازم نشوف بقى ليه بيتحرك في دوائر او بيتحركوا في شكل دايره، ومدى الالتصاق داخلي للدائره. ده معناه ايه؟ مدى ان انا في واحده في النص وانا بلف حواليها، قد ايه الحفاظ على هذه الانسانه. دي هنا ببتدي احدد وانا بعمل تحليل للحركه، ابتدي اعرف بقى ايه السبب وليه، وهل كان في حروب ولا لا ولا من خلال الحركه نفسه والشكل الحركي. هو ده علم الكنسيولوجي اللي انا بتكلم عنه، او اللي انا اسف متخصص فيه، اللي هو علم دراسة الحركه الجسديه. أيوة. وهنا بقدر اعرف المجتمع ماشي على فين، رايح لفين، او بيعمل ده ليه، ايه اللي ورا الخطوه ورا الحركه كمجتمع. لو هنلاقي هذا الشكل من الاداء مثلا موجود في جنوب مصر تاني، لانه احيانا بيحصل في خلافات بتحصل في جنوب مصر مع الشقيقه السودان في بعضا من الاماكن، نتيجه انه الاكل، الخضره، الزرع، انا معايا الابل او الحيوانات بتاعتي، فاحيانا بخش لمكان لحد غريب فبيحصل حروب او بيحصل خلافات. من هنا بيحدث احيانا انه بنلاقي الشكل الصفوف يرجع تاني، يبقى كده انا مش مرتاح، انا في حاجه عندي بتقلقني، ده بيؤثر على الحركه عندي. نتوقف مع حضرتك ومع السادة المشاهدين مع هذا الفاصل من غناء الفنان الراحل عمر فتحي، ورقص من منطقة أغنية جرحوني عيونه، ورقص بدوي، ونعود لمواصلة الحوار. والشوق عودة لكم مشاهدينا الكرام، ولمواصلة هذا الحوار مع ضيفنا الدكتور تامر يحيى. مرحبا مجددا يا دكتور. وده كان يعني مقطع من هذه الرقصة لفرقة رضا للفنون الشعبية، وبمصاحبة الفنان المغني الراحل عمر فتحي، اللي أظن أنه يعني عدد من جيلنا يذكره جيدا.
وهو أيضا كان يعني أحب ألفت الانتباه لأنه فرقة رضا للفنون الشعبية كانت جزء من سيرة حضرتك المهنية في عدد من السنوات خلال السبعينيات، وحتى يعني سفر حضرتك لألمانيا لمواصلة الدراسة والتخصص في هذا المجال في بداية الثمانينات. يعني كان ده جزء من مسيرة حضرتك المهنية أيضا. فيا ريت حضرتك تعلق لنا على هذه الرقصة تحديدا، من أي منطقة هي بتمثل؟ مرسى مطروح أظن. هي الرقصة دي بتمثل فعلا مرسى مطروح، او الشكل التعبير الحركي بتاعها يمثل مرسى مطروح، بالاضافة الى اللبس قريب جدا من شكل مرسى مطروح. هو في جزء خفيف منه للواحات، لكن بالاكثر هو كان لمرسى مطروح، حتى التعبير الحركي نفسه بهذا الشكل وبهذا الجمال. الله يرحمك يا عمر، بشكل هذا الجمال اللي لن ننسى ابدا يعني. طبعا كانت لنا علاقات جامده جدا مع بعضينا كلنا، وكنا يعني قريبين من بعض جدا كفرقه، وما زالت الفرقه وما زلنا يعني الحمد لله. لكن طبعا الجيل القديم اللي هو الفتره دي يعني كنا كلنا اكثر مع بعضنا البعض، وبالاخص مع محمد او عمر، بقى هو اسمه الحقيقي محمد طبعا. مع عمر فتحي. وكانت في علاقه جامده جدا، كانت سببها احساسنا بالحركه، باحساسنا بالكلمه، ومدى فهم الحركه على المعنى الخارج من هذه الكلمه. ده كان جمال وحلاوه برضو استاذنا العظيم محمود رضا في بنائه للتعبير الحركي، وكيفيه شرحه للكلمه في الكوريوغرافي او كوريوغراف الحركه، وهو بيبنيه، اللي هو تصميم الاداء. تصميم الحركات. جميل جدا. يعني هذا المقطع من الذكريات مع فرقة رضا. ما فيش موقف أو حاجة حضرتك تفتكرها من هذه الفترة، سفرية، رقصة معينة كانت يعني مرتبطة في ذهنك في الفترة دي؟ أكتر رقصة كانت وهي رقصة كانت تقيلة، سيوة. وبحبها جدا، وما زلت عاشق ليها جدا. ليها شكل من الاداء معين، بس هي طبعا هي بدوي او مش بدوي، هي تبع لمنطقه سيوه او مرتبطه اكتر بالصحراء. ولذلك كانت الماجستير بتاعي في الصحراء. ما هي دي الماجستير بتاعي اساسه رقصات البدو، من رقصات البدو. لانه انا اول مره اخد بالي دلوقتي وحضرتك بتتكلمي، انا فعلا مرتبط بالشكل الحركه والتعبير الحركي في الصحراء، نظرا لان ليها طعم خاص، ليها قوه في الاداء وطعم وجمال الحركي. فكانت من الرقصات الجميله جدا في فرقه رضا الرقصه دي، رقصه سيوه بحركات. ايه اللي باقي يا دكتور، يعني عشان نختتم هذا الحوار، ايه اللي باقي من يعني التعبير الحركي الشعبي في اسكندرية ومرسى مطروح حتى يومنا هذا؟ اللي باقي هو ما زالت لسه موجود رقصات رقصه الحجاله، وحضرتك قلتي رقصه الصبيه، على فكره انا فوجئت كمان ان حضرتك بتقوليها. بس هي في جزء ما، مش في كل، لكن في الاكثر منطقه اكثر مرسى مطروح الحجاله. نشرحها بس في جمله للساده المشاهدين بس. الصبيه، رقصه الصبيه والله بصي حضرتك، هي برضو تنويعات من تنويعات الحجاله. بصي بقى هنا بقى ادي واحده تنويعه من تنويعات الحجاله، بتختلف في انه يقدم فيها نوع من الشعر. بيقدم فيها في البدايه جزء من الشعر بنفس الطريقه بتاعه الحجاله، ولكن بطعم خاص شويه. احيانا بيبقى فيه بنتين ومجموعتين من الراقصين او من المؤدين خلينا اقول، وبيتباروا سوا مين فيهم الاقوى او مين فيهم الاحسن في الاداء بسرعه شديده. ادي كده احنا كده هنعتبر ان احنا شرحناها بالاخص او بسرعه. اما في راس الحجاله لازم تبقى بنت واحده فقط لا غير، ومجموعه واحده فقط لا غير بتؤدي معها. هنا الفروق. ما زالت لسه موجوده الحجاله باشكالها وبجمالها وبتنويعاتها، حتى ما زالت لسه موجوده. للاسف الشديد منطقه لما بنخش على وسط مصر
وهنبتدي من اسكندريه ونخش على الدلتا فالقاهره، هنلاقي في حاجات بدات يخش فيها التقدم والمدنيه اكتر، او التمدن اكتر، مما اضاع من جمال وحلاوه الشكل القديم اللي احنا كنا موجودين فيه، نظرا لانه بدا يخش فيه حاجات اوروبيه احيانا، خطوات اوروبيه احيانا، او خطوات مش بتاعتنا احيانا. ما كمثال بسيط، كان عندنا الغوازي موجودين في اسكندريه، ولكن النهارده مش موجودين. كان عندنا العوالم بشكل معين، وبالمناسبه العوالم مش بمعنى بتاعنا احنا اللي احنا الدارج حاليا، لا، العوالم دي مفردها عالمه، اللي هي العالمه بكل شيء، وليس العلمه يعني المعنى بتاعنا احنا، لا، المعنى اللي احنا مدرك في حاليا، لا لا لا، ده موضوع تاني خالص. كل ده بدأ يضيع النهارده في اسكندريه، ما عدا يمكن الفرق الشعبيه اللي بتقدم النهارده الرقصات الشعبيه، اللي هي زي رقصه اسكندراني، رقصه سينا، اسف، رقصه الاسكندراني بالمطوه. نفس الوضع في سينا، لسه ما زالت موجوده الرقصات الشعبيه ظاهره واضحه. في السويس بدأت، أو في منطقة بدأت تضيع، في منطقة مدن القناة بدأت سنة بسنة بتضيع، اسكندرية وهكذا. نشكر حضرتك شكرا جزيلا. ضيفنا الفنان والباحث في التراث والمتخصص في علم دراسة الحركة والرقص الشعبي الدكتور تامر يحيى، شكرا جزيلا على تلبية دعوة البرنامج. وبنواصل مع حضرتك في حلقات أخرى إن شاء الله حوارات ثرية عن الرقصات الشعبية في مناطق مصر المختلفة، وربما في مناطق خارج مصر أيضا. شكرا جزيلا لكم مشاهدينا الكرام، واللقاء يتجدد في قبل هذا الموعد بحوالي ساعتين إلا ربع في الأحد القادم. إلى اللقاء.